بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أم تريدون أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق ما تبين لهم الحق
لهم الحق ما تبين لهم الحق ما تبين هم الحق الحق فاعفوا فاعفوا واصفحوا واصفحوا فاعفوا فاعفوا واصفحوا واصفحوا حتى حتى يأتي الله يأتي الله بأمره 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 حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير